مهيار خضور، ليه عم تعمل بحالك هيك؟ ليه كرهت العالم فيك وكرهتني فيك بمسلسل ع امل؟ اخد شخصية اسمها نيبال، يا عيني ما الاسم نيبال، شو هالاسم الحلو هيدا؟ لك ما طلعت خصك من اللي بنيبال، لا من قريب ولا بعيد. كنت عم بحكي عن شخصية سيف عمار شلق، طلعت اضرب منه. عمار شلق عنده تقاليد وعادات مثل ما بيقولوا، وقتل اخته، بس انت الانتقام، طريقة الانتقام تاعيتك مش طبيعية. يعني انتو هالشخصيتين بمسلسل ع امل خليتوني اخد بنادول، وخليتوني اخد ادفيل، ولك خليتوني اخد رهبنول وبنزاكسول، ما خليت شيء بالعالم ما اخذته من تحت راسكم. اعطوني رقم هالمخرج، خليني احكي معه، اعملكم واسطة، نغير لكم هالشخصيات، خلي العالم ترجع تحبكم، والمودة بين الناس ومعكم ترجع مثل ما كانت بالاول. يعني بندخل بالصلحة بينكم وبين الناس، يعني لانه كتير زودتوها، كتير زودتوها. انا باخر العمر اضرب ابرة حصني رهبنول.